السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة بي سي ام فاسيل. اليوم غادي نديرو لا لوسون ديال شونجمون دو ريفيرونسيال. من بعد ما شفنا في لي لوسون اللي قبل وكنا كندرسو لو موفمون دان بوين ماتيريال في ان سول ريفيرونسيال، يعني كنستعملو ريفيرونسيال واحد باش ندرسو لو موفمون دان بوين ماتيريال. غادي نشوفو لو لوسون ديال اليوم الا كانوا عندي جوج ديال لي ريفيرونسيال كيفاش كندرس لو موفمون دان بوين ماتيريال. داكشي علاش غادي نبداو في بوتيت 1 le mouvement relatif de deux référentiels. يعني غادي ندرس الحركة النسبية ديال جوج ديال لي ريفيرونسيال. غادي ناخدو جوج ديال لي زيكزامبل باش تفهموا هادشي اللي غادي نشرح من بعد. في ليكزامبل اللي عندكم في ليماج عندنا ان تران اون موفمون وفيه دو بيرسون، وعندنا واحد لوبسيرفاتور ايموبيل كيشوف واحد لو تران دايز. دونك فينا هما لي دو ريفيرونسيال اللي غندرس. الريفيرونسيال الاولاني اللي غادي ناخذ هو لو تران، والريفيرونسيال الثاني اللي غادي ناخذ هو لوبسيرفاتور. هاد لي دو ريفيرونسيال غادي ناتاشي بهم جوج ديال لي روبير. بالنسبه للوبسيرفاتور ايموبيل غادي ناتاشي بيه واحد لو روبير اللي هو ار او اكس واي، لي زاكس ديالو هما هادو. هذا هو الروبير اللي اتاشينا بيه، لوريجين ديالو هو او ومديفيني ب 3 زاكس اللي هما x, y, z. وغادي نزيدو لي فيكتور يونيتير. الفيكتور يونيتير الاولانيه غنسميوها ux، كاين اللي غيرمز ليها بالفيكتور e بحال، والفيكتور الثاني غادي نرمزو ليها ب uy اللي نقدروا نرمزو ليها ايضا بالجي، ولو ديرنيي فيكتور غادي نرمزو ليها ب ez اللي نقدروا نرمزو ليها ايضا بk. هذه هي لا باز ديالنا، هذه كنسميوها اون باز ديال هذا الروبير هذا. دونك هاد الريفيرونسيال اللي هو لوبسيرفاتور ايموبيل اتاشينا به ان روبير اللي غادي نرمزو ليه ب ار اللي لوريجين ديالو هو او ومديفيني ب 3 فيكتور اللي هما او اكس او واي او زد. بالنسبه للريفيرونسيال نيميرو 2 ديال لو تران غادي ناتاشي به واحد الروبير اللي غادي نرمزو ليه ب ار بريم اللي لي زاكس ديالو هما هادو هما لي 3 زاكس ديالو. لوريجين ديالو هو او بريم و لي 3 زاكس هما x بريم y بريم z بريم. دو لا ميم مانيير غادي نزيدو لا باز فيكس ديال هاد الروبير اللي غنرمزو ليها ب او x بريم باش ما تخلطيناش مع او x، ونرمزو ليها ب او y بريم، وهادي غادي نرمزو ليها ب او z بريم. دونك لو سامبول ديال هاد الريفيرونسيال هذا غادي يكون هو r بريم اللي لوريجين ديالو هو او بريم. لا باز ديالو فيكس هي e x prime e y prime e z prime. دونك غادي ندير الكومباريزون ما بين هاد لي دو ريفيرونسيال. اول حاجه الريفيرونسيال r هو ريفيرونسيال فيكس، اما بالنسبه للريفيرونسيال الثاني ديال لو تران راه موبيل كيتحرك، والريفيرونسيال r بريم كيتحرك بالنسبه للريفيرونسيال r حيت لو تران كيتحرك بالنسبه للوبسيرفاتور. الريفيرونسيال فيكس ديال لوبسيرفاتور اللي هو الريفيرونسيال R كنسميوه ريفيرونسيال ابسولو، نكتبوها ريفيرونسيال ابسولو. اما بالنسبه للريفيرونسيال R بريم اللي هو موبيل كنسميوه ريفيرونسيال ريلاتيف، ريفيرونسيال ريلاتيف. دونك نزيدو هنا باش نعقلو بان الريفيرونسيال ابسولو تيكون فيكس، اما بالنسبه للريفيرونسيال ريلاتيف راه تيكون موبيل. كما قلنا ديجا ان لو ريفيرونسيال ريلاتيف راه كيتحرك بالنسبه للريفيرونسيال ابسولو لان لو تران كيتحرك بالنسبه للوبسيرفاتور. هاد الموفمون ديال الريفيرونسيال ريلاتيف بارابور للريفيرونسيال ابسولو كنسميوها موفمون دونترينمون، غادي نكتبوها. دونك حنا كتبناها لو موفمون دو ار بريم اللي هو لو ريفيرونسيال ريلاتيف بارابور ا ار اللي هو الريفيرونسيال ابسولو كنسميوه موفمون دونترينمون. وبالضبط الا بغينا نعطيو لا ناتور ديال هذا الموفمون كنلاحظوا بان لو تران كيتحرك دو فاسون ريكتيلين بارابور لوبسيرفاتور كنسموها موفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين، يعني ان لو ريفيرونسيال ريلاتيف كيتحرك بموفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين بارابور للريفيرونسيال ابسولو، كيتحرك بحركه ازاحه مستقيميه. لو كان اللي عندنا هنايا قلنا موفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين. مساله اخرى نشير ليها، الا دوك لي باساجي بجوج اللي كاينين
à l'intérieur ديال لو تران بدا واحد فيهم كيتحرك وسط لو تران، يعني بحال عندنا واحد المسافر كيتحرك وسط لو تران، هو كيتحرك بالنسبه لو تران وكيتحرك حتى بالنسبه لوبسيرفاتور ايموبيل، يعني غنوصف الحركه ديالو في جوج ديال لي ريفيرونسيال، الريفيرونسيال ريلاتيف و الريفيرونسيال ابسولو. الا انا كنت كندرس الحركه ديالو في الريفيرونسيال ريلاتيف كنولي نسمي الموفمون ديالو موفمون ريلاتيف، اما الا كنت كندرس لو موفمون ديالو بالنسبه للريفيرونسيال ابسولو كنسميوها موفمون ابسولو. غادي ناخذ ليكزامبل نيميرو 2 باش نفهمو اكثر. ليكزامبل نيميرو 2 اللي غادي ناخذ هو ليكزامبل ديال الروتاسيون دو لا تير اوتور دو سوليل. غادي نعتبر لو سوليل هو الريفيرونسيال ابسولو. دونك كما كتلاحظوا لو سوليل هي اللي كاينه في لو سونتر، غادي نعتبروها فيكس اللي غنعتبروها الريفيرونسيال ابسولو، اتاشينا بها واحد الغوبير اللي لي زاكس ديالو هما هادو، غنسمي هذا لاكس اكس، هذا لاكس y وهذا لاكس z، و لوريجين ديالو هو او، يعني الريفيرونسيال ديالي راه هو r اللي لوريجين ديالو او ومديفيني بلي فيكتور او اكس او y او z كما شفنا قبل اللي هما هادو، هذه هي او اكس، هذه هي او y وهذه هي او z. مسألة أخرى نذكر بها أن لو ريفيرونسيال ديال لو سوليل كنسميوه ريفيرونسيال هيليو سونتريك، وباش نعتبرو فيكس كناخد لي زاكس ديالو اورينتي يعني موجهين نحو 3 نجوم بعيدة. الريفيرونسيال نيميرو 2 اللي غادي ناخد هو الريفيرونسيال ديال لا تير اللي كنسميوه ريفيرونسيال جيو سونتريك، هادشي راه شفناه قبل. حتى هو نفس الحاجة، باش نعتبرو فيكس غادي ناخد لي زاكس ديالو موجهين نحو 3 نجوم بعيدة، وغادي نرمز ليه ب ار بريم اللي لي زاكس ديالو هما اكس بريم y بريم مع z بريم، ولي فيكتور يونيتير ديالو اللي هما او اكس بريم او y بريم او z بريم. وكما قلت هاد الريفيرونسيال هذا غادي نرمز ليه ب ار بريم اللي لوريجين ديالو هو او بريم ومديفيني ب 3 فيكتور يونيتير اللي هما او اكس بريم او y بريم او z بريم. هاد الريفيرونسيال ار بريم راه موبيل، حيت كتعرفوا بان لا تير كدور على الشمس. دونك هاد الريفيرونسيال جيوسنتريك غادي نسميوه ريفيرونسيال ريلاتيف. دونك غادي نكتبوا لي دو ريفيرونسيال هنايا. بور لو ريفيرونسيال ار غنسميوه ريفيرونسيال ابسولو حيت راه فيكس. بالنسبه للريفيرونسيال ار بريم ديالي اللي هو لا تير غنسميوه ريفيرونسيال ريلاتيف. وهذا لو ريفيرونسيال ريلاتيف قلنا عليه الي موبيل. اما بالنسبه للموفمون ديال ار بريم بارابور ا ار هي اللي سميناها موفمون دونترينمون. كيفاش دابا هاد لو ريفيرونسيال ريلاتيف كيتحرك بالنسبه للريفيرونسيال ابسولو اللي هو فيكس؟ دونك كما قلت بان لا تير كدور على لو سوليل وعندها موفمون دو روتاسيون يونيفورم، يعني عندها حركه دوران منتظم، يعني غادي نقولوا بان لو موفمون de R' par rapport à R est mouvement de rotation uniforme. De la même manière, نقدر دابا ندرس le mouvement d'un point matériel، نقدر ناخدها من la surface de la Terre وغنهضر على الموفمون ديالها في الريفيرونسيال جيوسنتريك اللي غنسميوها موفمون ريلاتيف، حيت قلنا الريفيرونسيال جيوسنتريك راه ريفيرونسيال ريلاتيف. ولا كنت كنهضر على لو موفمون ديالها بارابور لو سوليل غنسميوها موفمون ابسولو حيت كتحرك بالنسبه للريفيرونسيال ابسولو. غادي نمروا لدو وغادي نهضروا على فيكتور روتاسيون انستانتاني ولا اللي كنسميوها فيكتور روتاسيون دونترينمون. كنقصدوا بالفيكتور روتاسيون انستانتاني وكنهضروا عليها ملي لو ريفيرونسيال ريلاتيف كيدور بالنسبه للريفيرونسيال ابسولو. في ليكزامبل اللي درنا قبل شفنا بان لا تير كدور على لو سوليل واتاشينا بلا تير واحد لو روبير اللي هو ار بريم اللي لوريجين ديالو قلنا هو او بريم ومديفيني بلي 3 فيكتور او اكس بريم او y بريم او z بريم. هاد الروبير هذا لي زاكس ديالو راه ما كيبقاوش فيكس، يعني محافظين على نفس لا ديريكسيون،
ولكن هذا الغوبير في الحقيقه راه كيدور. علاش كيدور؟ حيت لا تير كدور على راسها. يعني لا تير عندها جوج ديال لي موفمون، عندها موفمون دو روتاسيون اوتور ديال الميم حيت كدور على راسها، وعندها موفمون دو روتاسيون اوتور دو سوليل حيت كدور على الشمس. اذا كنقولوا بان لو ريفيرونسيال اللي ماتاشي بلا تير راه الي اون روتاسيون بارابور الريفيرونسيال ابسولو ديال لا تير. في هذه الحاله كنهضروا على هذا الفيكتور روتاسيون انستونطاني. هذا الفيكتور روتاسيون انستونطاني كنرمزوا ليها باوميغا ولا اوميغا كبيره بحال سواء اوميغا مينوسكول ولا ماجوسكول على حساب كل بروف وشنو كيستعمل. بويسك هاد الفيكتور هادي كتعلق بالموفمون ديال الروتاسيون ديال الروبير ريلاتيف بارابور الروبير ابسولو، كنقدروا نديفينيو ثلاثه ديال لي ريلاسيون. الا ديريفينا الفيكتور او اكس بريم بارابور ا تي في الريفيرونسيال ار، نقدروا نبينوا بان كيساوي اوميغا فيكتوريال فيكتور او اكس بريم. هاد او اكس بريم هي الفيكتور اللي كاينه في لو روبير ريلاتيف. سيتادير الا خديت واحد الفيكتور من ريفيرونسيال ريلاتيف وبغيت نديريفيها بارابور ريفيرونسيال ابسولو، راه كتساوي ديك الفيكتور روتاسيون برودوي فيكتوريال ديال او اكس بريم، يعني ديال الفيكتور نفسها. دو لا ميم مانيير مثلا الا بغيت نديريفي او y بريم بارابور ا تي في الريفيرونسيال ابسولو ار، راه كتساوي اوميغا فيكتوريال او y بريم. دو لا ميم مانيير بالنسبه ل او زد بريم بارابور ا تي في لي ريفيرونسيال ار هي اوميغا فيكتوريال او زد بريم. هاد لي 3 ريلاسيون اللي كتبت دابا فين غادي يفيدوني؟ غادي ناخدو ان اكزامبل باش تعرفوا ليوتيليزاسيون ديالهم. دونك شوفوا معايا ليماج. الا كنتو كتعقلوا فاش بغينا نديفينيو لي كوردوني سيلندريك، كنا ديفينينا لا باز موبيل اللي هي اورو او في او زد، وكنا كنديرو ان لا ديريفي ديال اورو سور دي دو تي بالنسبه للريفيرونسيال كارتيزيان ار راه كتساوي هي في بوان او في. وكنا درنا واحد لا ديمونستراسيون طويله ديال لي بروجيكسيون باش نلقاو هاد لا ريلاسيون هادي. نقدروا دابا نلقاو هاد لا ريلاسيون هادي بواحد الطريقه بسيطه الا استعملنا هاد لي ريلاسيون اللي درت قبل. اول حاجه بعدا فين هو لو روبير ابسولو، فين هو الروبير ريلاتيف. الروبير ابسولو هو داك الروبير او اكس او واي او زد، هو الروبير ابسولو بالنسبه ليا حيت غادي يكون فيكس. الروبير اللي غنعتبرو ريلاتيف هو الروبير اللي لا باز ديالو اورو او في او زد. الحاجه دابا اللي مازال ما هضرتش عليها هي هاد اوميغا هادي كيفاش كنلقاها في لي زيكزيرسيس. ديما اوميغا عقلوا لا ديفينيسيون ديالها هي لا فيتاس انغولير باش كيدور الروبير ريلاتيف بارابور الروبير ابسولو. بحال مثلا في ليكزامبل ديالنا في لي كوردوني سيلندريك راه لو روبير اورو او في او زد راه كيدور على لو روبير ابسولو اللي هو او اكس او واي او زد. هي الفيتاس انغولير فوا un vecteur unitaire de l'axe de rotation. يعني بصيغه اخرى هي واحد المتجهه وحيديه كناخدها من لاكس دو روتاسيون اللي تيدور عليه داك لو روبير ريلاتيف، حيت بطبيعه الحال لو روبير ريلاتيف غادي يدور على واحد لاكس، هذاك لاكس كناخد الفيكتور يونيتير ديالو. في ليكزامبل ديالنا مثلا ديال لي كوردوني سيلندريك، الا بغيت نلقى اوميغا ايغال، اول حاجه كيفاش بعدا كنلقى الفيتاس انغولير. الفيتاس انغولير هي بعدا اول حاجه هي لونغل باش كيدور الروبير ريلاتيف. لونغل باش كيدور الروبير ريلاتيف بارابور الروبير ابسولو هي ديك لونغل في، حيت ملي غيبقى يدور لو روبير ريلاتيف ديك في كتبقى تغير، وكناخد لا ديريفي ديالها، يعني غادي ناخد في بوين ديالها، حيت هذه هي لا ديفينيسيون ديال الفيتاس انغولير هي في بوين سويفون قلنا الفيكتور يونيتير ديال لاكس دو روتاسيون. هاد لو روبير هذا ديالنا اللي هو اورو او في او زد على اش من اكس كيدور على لاكس او زد، ولاكس او زد مديفيني بالفيكتور يونيتير اللي هي او زد، دونك غادي ندير هي في بوين سويفون او زد. كون كان مثلا هاد لاكس هذا كيدور على لاكس او اكس غادي ندير سويفون الفيكتور او اكس. نابليكي دابا ديك لا ريغل اللي درت قبل. الا بغيت نلقى دي دو اورو سور دي دو تي في الريفيرونسيال R
قلنا قبل هي أوميغا فيكتوريال أورونيت، وأوميغا هي في بوان أو زد فيكتوريال أورو. كيفاش غادي نلقى دابا أو زد فيكتوريال أورو؟ كتعرفوا بأن لوغدغ ديال لي فيكتور عندنا أورو تابعها أو في تابعها أو زد. يعني إلا بغيت ندير لو برودوي فيكتوريال أو زد فيكتوريال أورو كتعطيني أو في بهذا الترتيب هذا. يعني غادي نلقى فينالمون هي في بوان أو في. دونك هاني درت واحد لا ديمونستراسيون ساهله بلا ما ندير لا لي بروجيكسيون ولا حتى حاجه باش نلقى لا ديريفي ديال واحد الفيكتور اللي هي موبيل بالنسبه لواحد الروبير اللي هو فيكس. دو لا ميم مانيير نقدروا نديروا لا ديريفي ديال او في بارابور ا تي في الريفيرونسيال ار هي اوميغا فيكتوريال او في و اوميغا هي في بوان سويفون او زد فيكتوريال او في، وهاد المره او زد فيكتوريال او في راه هي موان اورو، يعني غتعطيني موان في بوان اورو. دونك هاني درت لا ديمونستراسيون بأون اوتر ميثود ديال لي ديريفي ديال اورو او ديال او في. ندوزو دابا لي رومارك. رومارك نيميرو 1 سي ار بريم اي اون ترانسلاسيون بارابور ا ار. في هاد لو كا اوميغا كتكون كتساوي 0 حيت لو روبير ار بريم ولا لو ريفيرونسيال ار بريم راه ما بقاش اون روتاسيون بارابور ا ار ولا اون ترانسلاسيون. ما بقيناش كنهضروا على اوميغا، ما بقيناش كنهضروا على فيكتور روتاسيون انستونتاني. بحال لو كا الاولاني اللي شفنا في لا لوسون فاش كان لو تران اون ترانسلاسيون بارابور لوبسيرفاتور ايموبيل. يعني في التمارين الا لقيتو شي اكزرسيس وفيه جوج ديال لي ريفيرونسيال واحد اون ترانسلاسيون بارابور على الاخر، يعني ما كايناش اوميغا، ما غاديش تكون في ليكزرسيس. لا remarque numéro 2, si la rotation est uniforme, par exemple, كان عندي واحد الريفيرونسيال R' en rotation uniforme par rapport à un référentiel R اللي هو l'absolu. في هذه الحالة إلا كنتو كتعقلوا بأن ملي كتكون عندنا روتاسيون يونيفورم ديك أوميغا اللي هي فيكتور أنغولير اللي هي في بوان نيت نقدروا نرمزوا ليها في بوان راه كتولي كونستونت. وفي هذه الحالة نقدروا نستعملوا هاد لا نوتاسيون هادي نديروا أوميغا بحال مثلا في ليكزومبل عندنا قبل غادي نديروا أوميغا هي في بوان او زد اللي نقدر أيضا نكتبها هي أوميغا سويفون او زد. في الغومارك نيميرو 3 هاد أوميغا اللي كنهضر عليها نورمالمون خصني نكتب أوميغا دو ار بريم بارابور ا ار، حيت أوميغا كنهضروا عليها ملي كيكون ار بريم اون روتاسيون بارابور ا ار اللي هي موان أوميغا ديال ار بارابور ا ار بريم. يعني مثلا الا قلبوا لي لي ريفيرونسيال الا قالوا لي الريفيرونسيال ابسولي واش عنده اوميغا ديالو بارابور الريفيرونسيال ريلاتيف، عنده اوميغا اللي هي موان اوميغا الاولانيه. اوميغا ار بريم بارابور ا ار هي موان اوميغا ديال ار بارابور ار بريم. وفي لا رومارك نيميرو 3 الا كانوا باغ اكزومبل عندي 3 ريفيرونسيال هاد المره اوميغا ديال باغ اكزومبل ار 3 بارابور ار 1 بحال كندير لا غولاسيون دو شارل هي اوميغا ديال ار 3 بارابور ار 2 بلس اوميغا ديال ار 2 بارابور ار. نورمالمون هادشي ما كنخدموش به بزاف لي زيكزيرسيس، اللي خاصكم تركزوا عليه هو هادشي اللي شرحت قبل. تنهضروا بزاف على الموفمون دو ترانسلاسيون او موفمون دو روتاسيون يونيفورم. نمروا ل 3 غادي نهضروا على فورمول دو فارينيون. العالم فارينيون عطاني واحد لا غولاسيون اللي بها كنستطيع انني نمر من الريفيرونسيال ابسولو للريفيرونسيال ريلاتيف. هاد لا غولاسيون هي هادي، الا كنت كنديريفي واحد الفيكتور او سور دي دو تي في الريفيرونسيال ار يعني في الريفيرونسيال ابسولو هي نيت لا ديريفي ديال الفيكتور في الريفيرونسيال ريلاتيف ار بريم بلس اوميغا اللي هي الفيكتور روتاسيون انستونتاني فيكتوريال الفيكتور ديالنا او. هاد الغولاسيون هادي اللي كتبت هي غولاسيون جينيرال، ومنها لقينا دوك لي غولاسيون اللي كتبت لكم في لا بارتي اللي كانت قبل. باغ اكزومبل
فاش درنا لا ديريفي ديال او اكس بريم سور دي دو تي في الغوبير ابسولو. الا بغيت نابليكي هاد لا غولاسيون هادي هي لا ديريفي ديال او اكس بريم سور دي دو تي في الغوبير ار بريم بلس اوميغا فيكتوريال او اكس بريم. ولا ديريفي ديال او اكس بريم في لو روبير ار بريم راه كتساوي زيرو، حيت انا كنديريفي واحد الفيكتور اللي كتنتمي لواحد الريفيرونسيال غولاتيف بالنسبه لنفس الريفيرونس، يعني لا ديريفي ديالها غادي تكون نول. وغادي نلقى ديك لا غولاسيون اللي لقينا قبل اللي هي لا ديريفي ديال او اكس بريم سور دي دو تي في الريفيرونسيال ار هي اوميغا فيكتوريال او اكس بريم. يعني بحال هاد لا غولاسيون هادي ديال فارينيون هي غولاسيون جينيرال. غادي ندير واحد لا غومارك، سي ار بريم اي اون ترانسلاسيون بارابور ا ار. شفنا قبل بان اوميغا ايكال فيكتور نول ما كتكونش اوميغا، وعلى حسب هاد لا غولاسيون دو فارينيون الا حيدنا اوميغا غتبقى ليا لا ديريفي، غتبقى ليا لا ديريفي ديال فيكتور او سور دي دو تي في الريفيرونسيال ابسولو هي نيت لا ديريفي ديال فيكتور او في الريفيرونسيال relatif. C'est-à-dire الا كان r' en translation par rapport à r واحد الفيكتور لا ديريفي ديالها راه بحال في الريفيرونسيال relatif او في الريفيرونسيال absolu. غادي ندوزو لا بارتي 4 وغادي نهضروا على لوا دو كومبوزيسيون دي فيتيس. غادي نكونسيديري جوج ديال لي ريفيرونسيال. هاد المره الريفيرونسيال relatif عنده واحد الموفمون كيلكونك ماشي بالضروره ترانسلاسيون ولا روتاسيون. الريفيرونسيال r' اللي هو الريفيرونسيال relatif كيديبلاصا بالنسبه للريفيرونسيال ابسولو. وعندنا واحد لو موبيل ام، هاد لو موبيل ام راه كيتحرك بالنسبه للريفيرونسيال relatif وكيتحرك بالنسبه للريفيرونسيال ابسولو. باش نتكلم على لا فيتاس ديال ام غادي نتكلم على لا فيتاس ديال ام في الغوبير relatif او في الغوبير ابسولو. وكتعرفوا باش نديفيني لا فيتاس خاصني اول حاجه الفيكتور ديبلاسمون اللي هي او ام. او ام في الكا ديالنا غادي نابليكي لا غولاسيون دو شارل وغادي ندخل لو بوين او بريم اللي غتعطيني او بريم بلس او بريم ام. واش كنعرفوا على لا فيتاس دو ام في الريفيرونسيال ار اللي هو لابسولو هي لا ديريفي ديال او ام sur d de t في الريفيرونسيال r هي لا ديريفي ديال o prime sur d de t plus la dérivée ديال o prime m sur d de t في الريفيرونسيال r. واش كتعني هاد لا ديريفي ديال o prime بارابور ا r؟ ملي كنهضر على لا فيتاس ديال m بارابور ا r كتلاحظوا بانني كندير الفيكتور او ام. انا دابا عندي الفيكتور اللي هي او بريم، يعني بحال الا ولات في بلاصه ام او بريم. في هذه الحاله هاد دي دو او بريم بارابور تي هي لا فيتاس ديال او بريم بارابور ا ار. يعني بحال الا كندرس هاد لا فيتاس هادي كتعني هي لا فيتاس ديال هاد الريفيرونسيال relatif بارابور الريفيرونسيال ابسولو. بالنسبه للترم الثاني اللي هو لا ديريفي ديال او بريم ام بارابور ا ما يمكنش لي نقول بان هي لا فيتاس ديال ام بارابور ا حيت هاد المره عندي لوريجين هو او بريم. يعني اللي خصني ندير خصني هاد المره نابليكي لا فورمول دو فارينيون باش نردها هي دي دو او بريم ام سور دي دو تي في الريفيرونسيال ار بريم بلس اوميغا فيكتوريال او بريم m اللي كتساوي هي لا فيتاس دو او بريم r بلس وشنو هي هاد لا ديريفي ديال او بريم m بارابور ا r هي لا فيتاس ديال m في الريفيرونسيال r بريم اللي لوريجين ديالو هو او بريم بلس اوميغا فيكتوريال او بريم m. Finalement, لقيت بأن la vitesse de m par rapport à r هي la vitesse de m par rapport à r' plus v de o' par rapport à r plus oméga vectoriel o''m.
نبداو بلا فيتاس نيميرو 1. هاد في دو ام بارابور ا ار اشنو كتسينيفي؟ هي لا فيتاس ديال ام بارابور الريفيرونسيال ابسولو اللي غنسميوها لا فيتاس ابسولو. دونك غادي نكتبها هنايا بان هي فيتاس ابسولو اللي غنرمزو ليها بفي ا. اشنو هي هاد لا فيتاس الثانيه؟ في دو ام بارابور ا ار بريم هي لا فيتاس ديال لو بوين ماتيريال ام بالنسبه للريفيرونسيال ريلاتيف اللي هو ار بريم. دونك غنسميوها لا فيتاس ريلاتيف. فيتاس ريلاتيف اللي غنرمزو ليها بفي ار. التيرم الاخر اللي بقى ليا كنسميوه فيتاس دونترينمون. فيتاس دونترينمون اللي غنرمزو ليه في او. والفيتاس دونترينمون كتاخد ليا بعين الاعتبار الموفمون ديال الريفيرونسيال ريلاتيف بارابور الريفيرونسيال ابسولو. وفيها دو تيرم. هاد الفيتاس الاولانيه هي واحد الفيتاس اللي كتسينيفي بان لو ريفيرونسيال ريلاتيف يقدر يكون اون ترانسلاسيون بارابور الريفيرونسيال ابسولو. اما هادي كتاخد ليها بعين الاعتبار لا روتاسيون ديال الريفيرونسيال ريلاتيف بارابور الريفيرونسيال ابسولو. دونك فينالمون شنو لقينا بان لا فيتاس ابسولو هي لا فيتاس ريلاتيف بلس لا فيتاس دونترينمون. غادي نديرو واحد ليكزومبل صغير حيت باقي هادشي غادي نشوف في اكزرسيس دابليكاسيون. الا خدينا داك ليكزومبل ديال لو تران مع لوبسيرفاتور وغادي نعتبروا بان واحد المسافر كيتحرك وسط لو تران، يعني انا الا كنت كنهضر على لا فيتاس ديال الباساجي بارابور لوبسيرفاتور اللي هو ايموبيل راه كتساوي هي الفيتاس ديال الباساجي اللي كيتحرك وسط لو تران بارابور لو تران. هادي اللي سميناها لا فيتاس ريلاتيف والاولانيه هي لا فيتاس ابسولو فيكتور بلس في لا فيتاس ديال لو تران بارابور لوبسيرفاتور او اوميغا هنايا راه كتساوي زيرو حيت لو تران راه كان اون ترانسلاسيون بارابور لوبسيرفاتور ايموبيل. وهاد لا فيتاس ديال لو تران بارابور او راه هي هادي اللي كاينه، هي هادي اللي كنا رمزنا ليها في ديال او بريم بارابور ار، حيت او بريم عندنا هو لو تران. اما بالنسبه لهادي هي ديك في اللي درنا ديال ام بارابور ار بريم، وهادي هي الفيتاس ديال ام بارابور ار. بالنسبه لهاد لي ديمونستراسيون اللي درت يقدر يطرحوا لكم كوم كيسيون دو كور، اما في لي زيكزيرسيس راه كتكتبوا لا ريلاسيون فينال هي باش كتخدموا، يعني تعرفوا شنو هو ليكسبرسيون ديال لا فيتاس ابسولو ريلاتيف او دونترينمون. غادي ندوزو لا بارتي 5. غادي نهضروا على لوا دو كومبوزيسيون دي زاكسيليراسيون. لقينا قبل بان لا فيتاس دو ام في الريفيرونسيال ابسولو هي لا فيتاس دو ام في الريفيرونسيال ريلاتيف plus la vitesse de O' le référentiel absolu plus oméga vectoriel O' M. غادي ندير في هاد لا relation كاملة la dérivée de V de M par rapport à R sur D de T. أنا راه je dérive par rapport au référentiel R égale à la dérivée de V de M par rapport à R' sur D de T في le référentiel R plus la dérivée de V de O' R sur D de T في le référentiel R وبقات ليا هي la dérivée de oméga vectoriel O' M sur D de T في le référentiel R. بالنسبه لا ديريفي دو في دو ام بارابور ار في الريفيرونسيال ار هي اللي كنا سميناها لاكسيليراسيون ا، وكاين اللي كيرمز ليها بكاما بحال هي لاكسيليراسيون دو ام بارابور ار ايغال. بالنسبه للفيتاس دو ام بارابور ار بريم لا ديريفي ديالها بارابور ار هادي راه ما كتساويش لاكسيليراسيون. خاصني عاوتاني نرجع لديك لا فورمول دو فارينيون اللي غادي ندير هي لا فيتاس دو في دو ام par rapport à R' sur D de T
في الريفيرونسيال R prime هاد المرة بلوس أوميغا فيكتوريال. هاد المرة الفيكتور اللي عندنا راه هي في، يعني غادي ندير فيكتوريال في دو 1 بارابور ا R prime. راني طبقت لا فورمول دو فارينيون اللي هي دي دو U sur دي دو T في الريفيرونسيال R هي دي دو U sur دي دو T في الريفيرونسيال R prime بلوس أوميغا فيكتوريال U. U عندنا هي في، هي في دو 1 بارابور ا R prime بلوس. اما بالنسبه لهادي لا ديريفي دو او بريم بارابور ا ار في الريفيرونسيال ار، هادي هي لاكسيليراسيون ديال او بريم في الريفيرونسيال ار. بقى لي دابا كيفاش غادي نديريفي اوميغا فيكتوريال او بريم ام بارابور ا تي. غادي ندير واحد الغابيل، الا بغينا نديريفيو لو برودوي فيكتوريال ديال او فيكتوريال في بريم، راه كنديريفي او هي الاولانيه وكنخلي في بلوس كندير U وكنديريفي في. من طبيعة الحال كنخلي البرودوي فيكتوريال. دونك شنو غادي نديرو هنا؟ غادي نديرو هي لا ديريفي دو أوميغا سور دي دو تي فيكتوريال أو بريم ام بلوس غادي ندير أوميغا فيكتوريال لا ديريفي ديال أو بريم ام سور دي دو تي في الريفيرونسيال ار. نكملو بالنسبة هادي قلنا هي l'accélération de 1 في le référentiel R. هاد دي دو في دو 1 par rapport à R prime par rapport à R prime هادي هي l'accélération de M في le référentiel R prime plus oméga vectoriel V de 1 par rapport à R prime plus l'accélération de O prime par rapport à R plus D de oméga sur D de T vectoriel O prime M plus oméga vectoriel. وهاد المرة عاوتاني غادي نابليكي لا فورمول دو فارينيون حيت انايا كنديريفي O prime M par rapport au référentiel absolu اللي هي لا ديريفي ديال O prime M sur D de T في الريفيرونسيال ريلاتيف اللي هي لا فيتاس ريلاتيف ديالنا بلوس اوميغا فيكتوريال. راني في نفس الوقت طبقت لا فورمول ديال فارينيون ونشرت بها، دونك كتعطيني اوميغا فيكتوريال او بريم ام. هادي راه كتساوي دي دو او بريم ام sur D de T في الريفيرونسيال R prime plus أوميغا فيكتوريال أو بريم M. إلا رومبلاسيتها ونشرت بأوميغا غادي تخرج لي هاد لا غولاسيون هادي، غتعطينا l'accélération de M par rapport à R هي l'accélération de M par rapport à R prime plus. كتلاحظوا بأن هاد أوميغا فيكتوريال في راه معاودة جوج خطرات، حيت هاد دي دو او بريم ام بارابور ا ار بريم راه هي في دو ام بارابور ا ار بريم، يعني هي الفيتاس ديال ام في الريفيرونسيال ار بريم. الا جمعتها مع اوميغا فيكتوريال غتعطينا دو اوميغا فيكتوريال في دو ام بارابور ا ار بريم بلوس لاكسيليراسيون ديال او بريم ار بارابور ا ار plus d de oméga sur d de t vectoriel O prime m plus oméga vectoriel O prime m. l'accélération الأولانية يعني كنهضر على l'accélération ديال m بالنسبة للريفيرونسيال absolu غنسميوها accélération absolue اللي غنرمزو ليها ب A A. بالنسبة l'accélération numéro 2 هادي l'accélération ديال M par rapport au référentiel relatif يعني غنسميوها accélération relative اللي غنرمزو ليها ب A R. أما بالنسبة l'accélération دو أوميغا فيكتوريال V de M par rapport à M كنسميوها accélération de Coriolis de Coriolis
lycée اللي غنرمزو ليها ب AC. وهاد لو تيرم كامل اللي بقى ليا كنسميوه accélération d'entraînement. accélération d'entraînement اللي غادي نرمزو ليه ب AE. يعني فينالمون شنو لقيت بان l'accélération absolue هي l'accélération relative plus l'accélération de Coriolis plus l'accélération d'entraînement. Par exemple, ندير واحد la remarque. Si R' est en translation par rapport à R, donc كما قلنا اوميغا غتساوي 0. وفي هذه الحاله لاحظوا معايا شحال من تيرم فيه اوميغا. كاينين عندنا 3 لي تيرم فيهم اوميغا كاملين غادي يمشيو، وغتبقى ليا بان l'accélération de m par rapport à r اللي هي l'accélération absolue غتساوي l'accélération relative اللي هي l'accélération de m par rapport à r' plus l'accélération ديال o' par rapport à r. مثلا remarque اخرى، si la rotation est uniforme في هذه الحالة هذه قلنا بأن أوميغا غتولي كونستانت، يعني لا ديريفي دو أوميغا غتساوي 0. يعني في شي إكزيرسيس إلا لقيتو لا روتاسيون يونيفورم غادي تحيدو داك لو تيرم اللي فيه لا ديريفي، وغالبا هاد النوع ديال لي روتاسيون هما اللي كندرسو. دونك غادي نديرو دابا إكزيرسيس دابليكاسيون باش تعرفو كيفاش كنابليكيو هاد لي لوا دو كومبوزيسيون ديال لي فيتيس ou ديال لي زاكسيليراسيون. Exercice d'application. Soit R, O, X, Y, Z, un référentiel absolu supposé galiléen menu de la base orthonormée directe et JK, et R1, OX1, Y1, Z1, un référentiel relatif menu de la base orthonormée directe ORO, E, phi, II. Au cours du temps, les axes OX et OX1 restent collinéaires. Dans le plan vertical Y, OZ, une tige circulaire de centre C et du rayon R est maintenue fixe. Un nano M de masse M glisse sans frottement sur la tige circulaire. Il est repéré par OM égale à 2A sinus phi euro, où phi est l'angle entre G et OM. La question numéro 1, calculer VR de M et VA de M, respectivement les vitesses relatives et absolues de M. Maintenant, la question numéro 1, la vitesse relative de M par rapport au référentiel R1 حيت هما خدموا بالريفيرونسيال R1 حنا خدمنا في الدرس بالريفيرونسيال R'. هي la dérivée ديال OM sur D de T في الريفيرونسيال R1. Or OM عطاوها لينا هي la dérivée ديال 2A sinus phi euro sur D de T في الريفيرونسيال R1. والريفيرونسيال R1 لا باز ديالو هي I مع اورو مع او في. وبويسك او في هي فيكتور يونيتير ديال الروبير R1 يعني راها فيكس في الريفيرونسيال R1. نقدروا نخرجوها من وسط لا ديريفي. اورو نقدروا نخرجوها من وسط لا ديريفي حيت فيكس بارابور الريفيرونسيال R1. ونقدروا نخرجوا حتى 2A، يعني غتبقى ليا 2A la dérivée ديال sinus phi sur D de T suivant euro. وباش نديريفي السينوس خاصني اول حاجه ندير واحد شونجمون اللي هو D de sinus phi sur D de phi باش نديريفي بارابور الفاريابل اللي هو phi fois D de phi sur D de T suivant E phi اللي غتعطيني هي 2A، ولا ديريفي ديال السينوس هي cos phi phi point euro، وهذه هي لا فيتاس relative de M في الريفيرونسيال R1. بالنسبة لا فيتاس absolue c'est-à-dire la vitesse de M par rapport au référentiel R خاصني نكون حافظ l'expression ديالها هو la vitesse relative de M في الريفيرونسيال R1 plus la vitesse كنا درنا قبيله O'، دابا غتولي عندنا هي O حيت كتلاحظوا بان لي زوريجين ديال لي دو ريفيرونسيال راه كونفوندو جاو منطبقين، يعني ان او هي نيت او بريم. يعني هاد المره غادي نهضر على لا فيتاس ديال او بارابور الريفيرونسيال ار بلس اوميغا فيكتوريال كنا درنا قبيله او بريم ام، دابا غنديرو او ام حيت قلنا او مع او بريم راه كونفوندو.
واحد الحاجه غادي تحيد هاد الفيتاس ديال او بارابور ا ار، حيت او راه فيكس في لي دو ريفيرونسيال، يعني لا فيتاس ديالها راه زيرو. بقى لي دابا بغيت نلقى اوميغا اللي هي الفيكتور روتاسيون انستونتاني. شنو قلنا على هاد اوميغا؟ كناخدو لا فيتاس اونغولير، يعني لا فيتاس باش كيدور الريفيرونسيال ريلاتيف بارابور الريفيرونسيال ابسولو، وبالضبط باش ناخد هاد الفيتاس هاد الفيتاس اونغولير كناخد لونغل باش كيدور الغوبير. لونغل كتلاحظوا في فيغور، لونغل باش كيدور الغوبير ريلاتيف كيدور بفي، وكناخد في بوين. هادي هي لا فيتاس اونغولير ديال الغوبير ريلاتيف بالنسبه للغوبير ابسولو. وغادي نشوفوا لاكس اللي كيدور عليه الغوبير ريلاتيف، وغادي ناخدو الفيكتور يونيتير ديال داك لاكس دو روتاسيون. كتلاحظوا بان لي دو زاكس اورو مع او في كيدوروا على واحد لاكس اللي هو اي. الفيكتور اي راه متعامده مع لا فيغور وما مرسوماش، حيت رسموها غير بدائره نقطه. هذيك الدائره نقطه كتعني ان لاكس خارج لبرا، يعني انه متعامد مع لي دو زاكس. هذا كيعني بان لو روبير ديالنا كيدور على داك لاكس اي. وباش كتعرفوا في الفيغور ديما داك لاكس اللي ما مرسومش على الورقه راه هو اللي كيدور عليه لو روبير ريلاتيف، اللي كيكون متعامد مع لي زاكس بجوج. يعني غتكون اوميغا هي في بوين سويفون اي. دونك غادي نجي نغومبلاسي. بالنسبه لا فيتاس ريلاتيف راه ديجا لقيناها هي 2 ا كوس في بوين اورو بلس غادي نغومبلاسي اوميغا اللي هي في بوين سويفون اي فيكتوريال او ام راه عطاوها لينا هي 2 ا سينوس في سويفون اورو. بالنسبه للاي فيكتوريال اورو خاصني ناخذ لوردر اللي عطاوني في لي دوني، عطاوني اورو مع او في مع اي. الا خدينا اي فيكتوريال اورو راه كتعطينا او في اللي غنلقى هي 2 ا كوس في بوين اورو بلس غتبقى لي هنا 2 ا سينوس في بوين، وقلنا اي فيكتوريال اورو راه هي او في. نقدروا نفاكتوريزيو ب 2 ا في، غتبقى ليا كوس في سويفون اورو بلس سينوس في سويفون او في. بالنسبه لاكسيليراسيون دونطرينمون واخا ما طلبوهاش مني راه هي هادي 2 ا سينوس في بوين او في. هذه هي لا فيتاس دونطرينمون كنت طلبوها مني في ليكزيرسيس. في لا كيسيون الثانيه قالوا لي ديتيرميني غاما تي دو ام لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام، وقلت لكم بان لاكسيليراسيون كاين اللي كيرمز ليها ب ا، كاين اللي كيرمز ليها بغاما. دونك حنا الا بغينا لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام بارابور الريفيرونسيال ار 1، انني غادي نديريفي لا فيتاس ريلاتيف بارابور الريفيرونسيال ار 1، سيتادير غادي نديريفي ليكسبرسيون اللي هي 2 ا كوس في بوين اورو sur d de t في الريفيرونسيال ريلاتيف اللي هو R1. لي كونستانت اللي غادي يخرجوا غادي تخرج اورو، حيت قلنا هي فيكتور من الريفيرونسيال R1، دونك غتكون فيه فيكس، وغتخرج 2 ا حيت هي كونستانت. الا خرجنا 2 ا غتبقى ليا لا ديريفي ديال كوس في بوين sur d de t suivant اورو. وهنا عندي لا ديريفي ديال برودوي، يعني غادي نديريفي الكوس هي الاولانيه، عاد غادي نديريفي في بوين الثانيه، غادي ندير هي 2 ا غتعطينا لا ديريفي ديال كوس في سور دي دو تي، غنخلي في بوين بلس غنخليو كوس في وغادي نديريفي في بوين سور دي دو تي سويفون اورو، غتعطينا 2 ا. لا ديريفي ديال كوس في راه ديجا قلت لكم خصنا ندير واحد شونجمون، نضربوه في دي دو في، نقسمو على دي دو في ونضربوه في دي دو في اللي غتعطينا في بوين كاري، والديريفي ديال الكوس هي موان سينوس في بلس والديريفي ديال في بوين غتولي هي في دو بوين كوس في سويفون اورو. دونك لقينا بان لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام بارابور ا R1 هي 2 ا فاكتور في دو بوين كوس في موان في بوين كاري سينوس في suivant اورو. في la question numéro 3 قالوا لي déterminer gamma E de M l'accélération d'entraînement de M. L'accélération d'entraînement راه خاصني نكون حافظ l'expression ديالها اللي هي l'accélération ديال O
اللي كنا رمزنا ليها ب O' par rapport à R1 يعني l'accélération ديال l'origine ديال référentiel R1 plus d de oméga sur d de t قلنا نحفظوا غير les expressions finales vectoriel OM فيما نلقاو O' نديرو بلاصتها O plus oméga vectoriel OM الحاجه اللي غتحيد من هاد ليكسبرسيون هي لاكسيليراسيون ديال او حيت قلنا او راها فيكس في لي دو ريفيرونسيال بالنسبه لا ديريفي ديال اوميغا سور دي دو تي سيتادير هي لا ديريفي ديال في بوين اي سور دي دو تي اي راها كونستانت في الريفيرونسيال ار يعني غنخرجوها غتبقى ليا هي لا ديريفي ديال في بوين اللي هي في دو بوين سويفون اي Donc, غادي نغومبلاسي غادي نلقى في دو بوين سويفون اي فيكتوريال او ام راه هي 2a sinus phi سويفون او في بلوس اوميغا قلنا هي في بوين سويفون اي فيكتوريال في بوين سويفون اي فيكتوريال 2a sinus phi سويفون او في ديزولي هنا راه ماشي او في راه اورو دونك الا بغيت نحسب لو تيرم الاولاني غادي نحيد 2a sinus phi مع في بوين وغنحسب اي فيكتوريال اورو راه شفناها قبل اي فيكتوريال اورو راه هي او في بلوس بالنسبه لو برودوي فيكتوريال كيفاش كنتعامل معاه كنحسب لو برودوي فيكتوريال ديال داكشي اللي كاين اونتر لي بارونتيز هو الاولاني عاده كنحسبو مع le produit vectoriel ديال في بوين suivant i donc نخلي في بوين suivant i ونحسب داكشي اللي entre les parenthèses نفس الحاجه غادي نخليو 2a sinus phi مع في بوين وغادي نديرو i فيكتوريال اورو اللي غتعطينا او في هادي غتعطينا هي 2a sinus phi في دو بوين او في بلس نفس الحاجه غادي ندير هنا 2a sinus phi وغتولي هنا في بوين كاري وهاد المره اي فيكتوريال او في الى رجعنا لوردر عندنا قلنا هنايا اورو هنا عندنا او في وهنا عندنا اي على حساب لي دوني اللي عطاوني الى بغيت اي فيكتوريال او في راه هي موان اورو حيت انا راجع في لو سونس كونترير هي موان اورو دونك كتولي هنايا موان وغادي ندير هنايا اورو ونقدر انني نفاكتوريزي ب 2a sinus phi الى بغيت اللي غتعطينا في دو بوين سويفون في موان في بوين كاري سويفون اورو نمرو لا كيسيون نيميرو 4 déterminer gamma c l'accélération de Coriolis de m de la même manière si نكون حافظ l'expression ديال l'accélération de Coriolis اللي هو 2 oméga vectoriel la vitesse relative de m dans le référentiel R1 égale à 2 oméga قلنا هي في بوين سويفون i فيكتوريال اما بالنسبه لا فيتاس ريلاتيف راه ديجا لقيناها هي 2a في بوين كوس في سويفون اورو اللي غادي نكتبو 2 fois 2 هي 4 a في بوين فوا في بوين هي في بوين كاري غتبقى ليا كوس في و i vectoriel euro راه هي e phi. La dernière question, on déduire gamma a l'accélération absolue de m. إلا بغيت نحسب l'accélération absolue عندي هنا دو ميثود سواء نخدم بالدي ديال لا فيتاس absolue sur d de t في الريفيرونسيال r ou bien نخدم بالexpression أن l'accélération absolue هي l'accélération relative plus l'accélération d'entraînement plus l'accélération de Coriolis. وحيت انا ديجا عندي لي زيكسبرسيون ديال ار مع ا مع ا سي دونك غادي نخدم بهاد ليكسبرسيون الثانيه l'accélération absolue هي l'accélération relative راه ديجا لقينا هي 2a فاكتور ديال في بوين في دو بوين كوس في موان في بوين كاري sinus phi suivant euro plus l'accélération d'entraînement هي 2a ونقدر انني ندخل سينوس لداخل غتولي هي في دو بوين sinus phi e phi
moins sinus phi point carré au rho. نرى la parenthèse ستكون هنا ماشي هنايا. عاد plus 4a phi point carré cos phi e phi. نقدر نجمع لي تيرم اللي فيهم او بوحدهم واللي فيهم او في بوحدهم ونقدر انني نفاكتوريزي ب 2 لي تيرم اللي فيهم اورو هو هذا لو تيرم الاولاني مع لو تيرم سينوس في بوين كاري. الا فاكتوريزينا ب 2 غتبقى لي هنايا في 2 بوين كوس في، وكتلاحظوا هنا عندي في بوين كاري سينوس في وهنايا سينوس في بوين كاري، يعني غتعطينا موان 2 في بوين كاري سينوس في سويفون اورو. نفس الحاجه نقدر نفاكتوريزي ب 2 ونقلب على لي تيرم اللي فيهم اورو. كاينين دو تيرم، كاين التيرم الاولاني اللي هو في 2 بوين سينوس في، والتيرم الاخر اللي هو الا حيدنا منه 2 غتبقى 2 في بوين كاري كوس في وكلشي سويفون او في. هذا هو اخر سؤال في هذا ليكزيرسيس. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نستعملوا هاد لي زاكسيليراسيون في الكا ديال ريفيرونسيال نون غاليليان. في امان الله.